السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم هاد الحبكة. القميص ديالي البنات راني لاقيته، بقاو ليا الكمام. انا خدمت دابا كما تتشوفوا، خدمت معكم الحبكة وغادي نخدم الدرس ان شاء الله، ولكن ما غنشاركوش معكم هذا الفيديو حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. الى عجبكم الفيديوهات ديالي ما تنساوش ليا لايك واشتراك في القناة فضلا وليس امرا، وخليكم مع الطريقة ديال الخدمة. هنا البنات عندي الحرير برمي على جوج شعرات والابره غادي نخدم بالنمره 6. يمكن لكم تخدموا بالنمره 5، انا اللي حدايا المهم خدمت بها. بسم الله. تبت الحرير ديالي. بالنسبة للمبتدئات ملي تنبرم الحرير تتكون عندي هاد العوينة بحال هكا، هي ضروري بحال هكا يكون عندكم الحرير في البريم، يعني بحال هكا تنثبتوا الحرير ديالنا في الثوب. الحرير دائرة، غادي نجي نخدم دقه في الثوب ونخرج الابره من وسط منو، هانتوما بحال هكا. غادي نرجع في هاد الدقة اللي تكونات عندي، هاد الخيط اللي تكون عندي ما بين الدقة والدقه، غنخشي الابره هنا ونخرجها بحال هكا من وسط من الحرير. هذه هي الحبكة البنات، بحال هكا. نعاود نخدم دقه في الثوب، صافي تنبقى غادية بحال هكا حتى تنكمل الكم ديالي، عاد تنرجع نخدم الضرس. انا اليوم غادي نشارك معكم على الحبكة بوحديتها، الضرس حتى الفيديو اخر ان شاء الله. تحاولوا هاد الحبكة تكون مقاده ويكونوا مقاربين باش يجيكم الضرس هكا زوين. نتوما هانتوما راه دغيا تطلع هاد الحبكة. بغيتو تخدموا غرزه ديال الرانده، يمكن لكم تخدموا غرزه ديال الرانده او جوج اللي بغيتو. هانتوما البنات تتسالى لكم الحرير من تديروا هاد الدقة، كتخشيو الابره في الثوب وتتجيبوا حرير اخر تتركبوه فوق من هذا وتتخدموا عادي. هانتوما البنات صافي هاني ساليت كما تتشوفوا الحبكة ديالي، كملت لكم ديالي بالحبيك. هانتوما شفتوا البنات. تنتمنى هذا الفيديو تكونوا استفدتوا منه، اللي بقى معايا حتى الاخر ما تنساوش ليا لايك واشتراك في القناة اللي غيشوف قناتي اول مرة، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.